السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايب قلبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وفي احسن حال. برحب بكم من مطبخ ام انس. يا رب تكونوا بخير. طمنونا عليكم، وحشتوني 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 جدا جدا جدا. آه انا عايزة دعواتكم ليا نرجع كده ننزل الفيديوهات ونقوي القناة بتاعتنا كده ونشوف. ما شاء الله رمضان داخل علينا بقى، نعمل الوصفات الجميلة الجاهزة السريعة معانا كده اللي مش مكلفة خالص. والنهاردة هنعمل شوية قرص بقى جمال. عايزة دعواتكم معايا كده حبايب قلبي. القناة خدت عين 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 كده، بصي نفسي مسدودة عنها خالص خالص خالص. بالله عليكم دعواتكم معايا للقناة، ويا رب يحوش عننا كل العيون الوحشة. ونبدأ مع بعض وصفتنا الجميلة النهاردة، ونعمل شوية قرص طريين. القرص الفلاحي الهشة الجميلة بقى اللي مش مكلفة خالص، وبتعمليها بمكونات موجودة معاكي من البيت زي ما انت شايفة كده. شوية لبن رايبين مثلا، شوية كوباية سمنة، كوباية زيت، الخميرة بتاعتنا طبعا البيكنج باودر كده. معايا معلقة لبن بودر برضو بضيفها بعزز الطعم بيها. وببدأ بقى معايا هنا 2 كيلو من الدقيق، ضفت عليهم ذرة الملح بتاعتنا. هاخد بقى كده معلقة كيس الخميرة ده على معلقة سكر زي ما انتوا شايفين كده في بولة صغيرة كده او اي حاجة عندك، وبقلبهم في بعض بحيث ان الخميرة بتاعتنا تنفش كده وتكون جاهزة معانا. اختبرها يعني بالمية ديت. يستحسن طبعا ان هي تكون مية سخنة دافية كده، يعني فترة مش سخنة أوي ولا ساقعة أوي. وبدوبها مع بعض مع السكر كده، وبحضيفها بقى بحطها جميلة كده على جنب. وببدأ بقى المكونات الجافة اللي معايا بضيفها على بعضيها: الدقيق وذرة الملح اللي انا ضفتها، وكيس بيكنج باودر زي ما انتم شايفين كده، وشوية اللبن البودرة. معلقة اللبن ديت كانت عندي يعني متوفرة، فحبيت ان انا اضيفها. لو مش موجود عندكم مش مشكلة خالص، عادي. معايا كده معلقة من ريحة الكحك، لو حابة تضيفيها بتخلي ريحة القرص بتاعتك جميلة جدا، وبتحسسك كده بنكهة الكحك كده في القرص، بيبقى طعمها جميل جدا. وبقلب المكونات الجافة دي كلها مع بعضها، وابدأ بقى انزل بالسوائل بتاعتي. اول حاجة بنزل بيها السمنة على الزيت. انا طبعا احنا في البرد والسمنة كانت مجمدة، فسيحتها على النار وضفت عليها كوباية من الزيت. حاجة بسم الله ما شاء الله كده مش مكلفة خالص، وبتبقى بصي من قلب البيت جميلة كده. لقمة طرية كده لأولادك يفطروا بيها، حاجة كده طرية لجوزك وهو رايح الشغل ياكل له قرصة، بدل ما يطلع كده على غير الريق يعني كده. تكون حاجة موجودة في قلب البيت طرية كده. تغمسي بقى كوباية شاي، كوباية لبن، وانت قاعدة بقى تستجمي مع نفسك كده. مسكت بقى السمنة دوبتها خالص في الدقيق زي ما انتوا شايفين كده، وفركتها كويس جدا. كده سقيت الدقيق بتاعي من السمنة كلها. ببدأ بقى حبايب قلبي كده الخميرة اللي انا دوبتها معاه هشت خالص اهيت، وما شاء الله عرفت ان هي خميرة ناجحة كده، هتخلي العجين بتاعي كويس. لازم طبعا البكاوي اللي هي الخميرة الفوري اللي بنجيبها ديت نختبرها كده، لان احيانا بتبقى الخميرة مش مظبوطة مش كويسة. وبدوبها كده في قلب الدقيق، وانزل بقى باللبن الرايب اللي كان عندي. ده لبن رايب كان عندي. اي حاجة يعني، لو كوباية لبن عندك، اي حاجة تقدري تعمليها بمية خالص مش مشكلة. اي لبن تقدري تستغنى عن الحليب، تقدري تستغنى عن اللبن الرايب تعمليها بمية عادي مفيش مشكلة. بس احنا هنا بنحاول ان احنا نعزز الطعم علشان تبقى طعمها جميل واجمل. لو ما عندكش لبن رايب في البيت متوفر، تقدر ان انت تجيبي علبة زبادي. ما تقد... مش عايزة تجيبي ما تجيبيش خالص. مسكتها بقى عجنتها كويس قوي، فصلت الخمرة واديت لها شوية تمام يعني. عجنتها شوية كتير قوي لحد ما كده القوام بتاعها بقى معايا كويس جدا، لا محتاج مية ولا محتاج اي حاجة. ومكملة عجن معاكم. بس بصوا بقى الروايح الجميلة بقى اللي احنا عايزة بقى تحطوا اللايك كده للقناة، وترفعوا معايا الكومنتات تاني واللايكات حبايب قلبي. ما تنسونيش بقى من الكومنتات الجميلة بتاعتكم اللي هتشجعني وتخليني ارجع لقناتي تاني،
وتشيل بسم الله ما شاء الله، يعني تشيل عنها النحس الصراحة يعني. لاني بصوا القناة اخدت عين، كانت الناس بتقول لي في وشي كده. طبعا انتوا عارفين اصحاب القنوات حبايب قلبي اصدقائي، عارفين طبعا ان القنوات المبتدئة جديد ديت لسه مش بيدخل لها ربح، ومش لسه يا دوب كونت الشروط بتاعتي بقى يتقل في وشي انت بتقبضي بالدولار، انت بتقبضي مش عارفه ايه. لما والله عندي فيديوهات كتيره قوي على التليفون مش قادره ان انا اقعد ادبلجها ولا منتجها ولا انزلها لكم حبايب قلبي. نفسي مسدوده عنها من الكلام اللي كان بيتقال عليها. بدأت حبايب قلبي زي ما انتوا شفتوا، حطيت واحد ريح الموز وحطيت واحد ريح البرتقال وحطيت فانيليا طبعا. بحط الحاجات ديت في الاخر خالص كده علشان العجينة تفضل محتفظة بالروائح الجميلة بتاعتنا ديت. وخلاص كده بقى العجينة بتاعتي جاهزة، ان انا هسيبها بس يا دوب ترتفع معايا كده 10 دقايق بالظبط. مش هسيبها ان هي تخمر طبعا، لا احنا بنخليها ترتفع بس كده. غطيتها زي ما انتم شايفين كده ستريتش. وابدا بقى ايه، انا هسيبها 10 دقايق بالظبط. ورجعت لكم تاني بعد 10 دقايق كانت العجينة بصوا بقى معايا زادت شوية كده يعني ارتفعت. وابدا بقى ان انا اكورها زي اي قرصه انت عايزاها بقى الحجم اللي انت عايزاه. عايزه طبعا القرص بتاعتك تكون صغيره بتصغري حجم الكوره بتاعتك، عايزاها متوسطه زي ما انا عاملاها متوسطه كده قرصه يعني بخيرها كده، تكون طريه كده وتكون مليانه نظر الصراحه. في الوقت دوت حبايب قلبي هشكل كل العجينه بتاعتي على هيئه كور زي ما انتم شايفين كده. بسم الله ما شاء الله دي الكميه بتاعتي كلها. ببدا بقى ان انا اغطيها برضو بلابس ستريتش او حاجه واسيبها ترتفع 5 دقايق. بعد 5 دقايق حبايب قلبي رجعت لكم بقى اخبز القرص معايا. بخبزها بقى وهرصها في الصواني بتاعتها اللي هتدخل فيها الفرن كده. زي ما انتوا شايفين بالطريقه ديت بوريلكم واحده واتنين وتلاته معايا كده. وابدا بقى ان انا ايه اخلص الكميه كلها مع نفسي كده وانا قاعده. مبتاخدش وقت خالص يعني 2 كيلو دي كمية مش كتيرة، وفي نفس الوقت عملت لي كمية قرص كتيرة جدا. زي ما انتم شايفين حبايب قلبي سبتها بقى حوالي ساعة كمان. كل ما تسيب القرص ان احنا في البرد، كل ما تسيب القرص ترتفع معاكي كده وتخمر بقى وهي مخبوزة كده على الصواني بتاعتها، بتكون طالعة هشة وجميلة معاكي وواخدة الخميرة بتاعتها مستكفية بيها كده ومحمرية حلو، مش بتبربق، مش بتتلسع منك بسرعة كده يعني زي ما انتم شايفين بالمنظر الجميل ده. القرص جميلة جدا وضفتها حطيتها في الفرن بقى على نار متوسطة لا حامية ولا باردة، وعلشان القرصة ما تبقاش عجينة من جوه، وعلشان القرصة برضو ما تستمتش معاكي على نار هادية قوي، تخلي النار وسط. زي ما انتم شايفين بسم الله ما شاء الله اللهم صل على النبي. القرص طالعة جميلة جدا والتسوية بتاعتها زي ما انتم شايفين كده. وعايزة اقول لكم يعني طرية جميلة جدا وهشة جدا. بصوا من جوه بقى تعالوا نشوف قلبها. تقدري كمان ان انت تفتحيها وتضيفي في قلبها مربى، تضيفي في قلبها جبنة، تضيفي في قلبها اي غموس للاولاد، تعتبريها موجودة في بيتك كده. آم، عيش وغموسه في قلبه. ما شاء الله جميلة جدا. تعالوا شوفوا هشاشة القرصة من جوه. جميلة جدا طرية جدا. السمنة والزيت بتاعها مخلينها دايبة وناعمة كده، تاكل القرصة لوحدها. كان عندي بقى في الشوية الأخرى ضمت بلح من اللي هو التمر المجفف. نزلت بقى فصصته كده وضفت في قلب الشوية الأخرى ضمت من القرص. بس كان طعمهم جمال جدا. حطوا اللايك وفي حفظ الله يا حبايب قلبي ورعاية الله.